ذكر أن أحد العلماء كان في مطعم وكان حوله رجل من النصارى، فاستغل النصراني الفرصة ليلقي على هذا العالم سؤالا يتحداه به، فأتى إليه وقال له: أيها الشيخ، أيها الشيخ. قال: نعم، ماذا تريد؟ قال: القرآن كتابكم يقول: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء، فكيف نصنع هذه السلطة؟ تعرفون السلطة؟ كان بعضكم ما يعرفها. معروفة؟ ما هي؟ طيب، على كل حال السلطة هي الزلطة، والسين والزاي تتعاوران، أي كل واحد منهما يستعير الآخر. كيف نصنع هذه السلطة؟ أين هذا في القرآن؟ وكان العالم المسلم ذكيا، قال: هذا موجود في القرآن، موجود، كيف نعرف كيف نصنعه؟ قال: أين هو؟ فنادى الطباخ وقد تعال: كيف صنعت هذا؟ فجعل الطباخ يشرح لهم، فقال: هكذا جاء في القرآن، هكذا جاء في القرآن. قال: كيف؟ قال: إن الله قال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فأحالنا فيما لا نعرف على من يعرف، وهذا بيان. لم نتحير الآن، لم نتحير في معرفة كيف تصنع هذه السلطة. واضح ولا غير واضح؟ طيب، لو قال لنا قائل: القرآن تبيان لكل شيء، كيف نصنع هذا التلفون؟ هل في القرآن وصف لصناعته؟ كيف نصنع هذا التلفون؟ أين ذكره في القرآن؟ نقول: الحمد لله، الله عز وجل أحالنا إلى سؤال من يعرف إذا كنا لا نعرف، وهذا بيان.